اجى واحد لابو هارون قال له: شنو عندك وسائل الاتصالات بالبيت؟ شايفه صفنة ابو هارون؟ الله لا يراويك اياها شيء. شايفه؟ صفن هيك، شنو وسائل الاتصال؟ قال له: يعني انترنت، فيسبوك، فاكس. شنو؟ فاكس. لا، اللي قبلها. ذاك يقول له ايش اسمها؟ انترنت. لا، اللي قبلها. فيسبوك. القبر. لا. إيه. عندها فيس. فيسبوك. فيس. ايه، قال له: ايه، عندنا فاكس. قال له: بس فاكس عندكم؟ وين تستخدمه؟ قال: انا وابوي. قال: انت وابوك شنو؟ وسيلة مال اتصال جاي احكي لك. قال: ايوه، بس انا وابوي. قال له: يعني ابوك بالخارج مسافر؟ قال له: لا، شو القضية؟ عندنا بالبيت، حتى نايم مريض خطيه. قال له: شلون تستخدم وياه الفاكس؟ قال له: ادهن بظهره.